خلي شوي اسوي لكم واهس انتم اللي معيشين من نزول الوزن. بس قبل كل شيء سووا حركة ال explore والمتابعة حتى غيركم يستفاد من هذا الحساب. بدله حرارية زائد حبل، هاي بالبيت طبعا والله العظيم، جهاز مال جري او elliptical، حتى اذا عندك بس شغلتين، حبل وجهاز مال جري او bicycle، راح تشوفون نتيجة كلش حلوة بالبيت. بس يومية ساعة تتمرنون وتخلون بس الجمعة rest استراحة، تتمرنون باي وقت قبل الاكل او بعد الاكل، تمام؟ راح تشوفون نتيجة بنزول الوزن اذا تشدون حيلكم لمدة سنة، سنتين. اكو ناس احتمال لمدة 3 اشهر شافت فرق، حسب الجسم وحسب نزول الجسم. بس خل ازيدكم معلومه، اذا تمرنت لمدة 5 اشهر وشفتوا ماكو فائدة بنزول الوزن، العفو، عندكم خربطة بال D 3، او لا تصعدون على الميزان كل ساعة، شوفوها بالهدوم، اذا بالهدوم بينت اكو فرق فجسمكم قاعد يبدي يتغير. وان شاء الله تستفادون، وتمارين منزلية هواي ناشر بهذا الحساب.